القهوة الأمريكية مرتبطة بالروتين اليومي والعمل. الولايات المتحدة الأمريكية بلد الحركة السريعة والصخب والعمل الدائم، وأكيد بلد القهوة. القهوة الأمريكية مو مجرد مشروب، هي رفيق الصباح لكل شخص مستعجل، وفنجان كبير بيعطيك طاقة طويلة كتير. القهوة الأمريكية غالباً بتتحضر بطريقة التقطير أو ماكينة القهوة الكبيرة، وبتكون خفيفة أكثر من الإسبريسو الأوروبي. والسر بالقهوة الأمريكية هو كمية المي الكبيرة والتحميص المتوسط للبن، والفنجان الكبير يلي بيضل معك لكل ساعات الصباح. وهلأ خليني أخبركم شو هي أنواع القهوة الأمريكية وكيف بتتحضر. النوع الأول هو دريب كوفي أو القهوة المقطرة. نطحن البن طحن متوسط، منحطه بفلتر الماكينة، وبعدين نصب المي السخنة وبنتركه يقطر بالإبريق الكبير. النوع الثاني أمريكانو، منساوي الإسبريسو ومنضيف مي سخنة بنفس الكمية تقريباً ليصير مشروب أخف من الإسبريسو، بس شو مليان نكهة. والنوع الثالث والأخير هو الكولد برو أو القهوة الباردة. بنحط البن المطحون خشن مع مي باردة وبنتركه 12 ل 24 ساعة، وبعدين بنصفيه لنحصل على القهوة. والقهوة بتكون ناعمة قليلة الحموضة مثالية لفصل الصيف. القهوة الأمريكية مرتبطة بالروتين اليومي والعمل، لكنها كمان هي لحظة هدوء مع فنجان كبير وصباح طويل. وقهوة حسيب بتقدم لك نفس التجربة بأنواع بن مختلفة ومتعددة، وطعم غني يخليك صحيان ومركز طول اليوم. وانتو خبرونا، بتحبوا القهوة الأمريكية السخنة والطويلة ولا الباردة والمخففة لفصل الصيف؟ بالتعليقات ها؟ خلص فنجان القهوة لليوم، لاقونا بكرة بفنجان جديد.